السلام عليكم الاخوان، نهار جديد، فيديو جديد. شكرا على ال partage، شكرا على الكومونتيرات، شكرا على التعاليق ديالكم الزوينين. سمحوا لينا على الغياب ديالنا والتاخر ديالنا. كما كتشوفوا معنا ال démarrage، جينا عند الاخ الياس، هو مسكين يلاه بادي في هذا المشروع هذا ديال الدجاج، تربيه الدجاج على سطح المنزل او في المنزل. نتوما كما كتشوفوا الريسات ديالنا ديال الفيوم الفضي، ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك وايانا واياكم من المهالك. كما كتشوفوا معنا في الريسات ديال الفيوم الفضي، شي حاجة تبارك الله في المستوى. هكا الاخ الياس عمر لينا الطاسه وعطى الدجاج الاخر ياكل. كما كتشوفوا معنا هي السلعة ديال الفيوم الفضي، ما شاء الله. ها هو الفرج الذهبي الياس، خصك تحولوا ليه هو ويقعد تشوف. عطية روح خليني ياكل. عطيهم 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 شوية. ها انتم كما كتشوفوا معنا الاخوان، باش ندخل لكم حتى بشي حاجة. بالنسبة للاخ الياس راه مقص شي وحدات، مقصهم كما كتشوفوا الريش، ما راه كانوا كيطيروا لهم من الشراجم من هنايا، مربيهم معنا سطح وسط المنزل كما كتشوفوا معنا. هو فيه سد ديال الفيوم الفضي، ها هو شي حاجة ديال الفيوم الذهبي. شي حاجة ديال الفيوم الذهبي كما كتشوفوا ما شاء الله، شي حاجة حره في المستوى العالي ما شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا مع العلم الاخوان، الياس راه في الاول بدا عا صغير، بدا بربعه دجيجات وهاد الفريرجات، ها هما الدجيجات الكبار الحمد لله في الانتاج. راه الياس البيض، مع العلم الياس راه بدا عا بشي حاجة قليله وجاب الله التيسير. ثلاثة دجاجات. ها انتم كما كتشوفوا البيض ديالهم ما شاء الله، calibre كبير، كلشي كبير ما شاء الله، شي حاجة في المستوى. شنو قلتي الاخ الياس؟ دينا بربعة ثلاثة دجاجات وعاد تشوفوا في الروج. ها انتم كما كتسمعوا الاخوان، دينا الكشاكيش من عندك انت، من شي واحد كيفقص البيض. مرحبا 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 اخي، مرحبا على الراس والعين. كما كتشوفوا معنا السجاني خنينات راه هما كما كتشوفوا. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان، شي حاجة في المستوى. الانسان خصو عا يصبر وينضبط وان شاء الله ما يكون على خير ان شاء الله. الاخ الياس راه الله بادي في المشروع، دعموه الاخوان، دعمونا حنا ثاني على القناة ان شاء الله. راه يدير قناة حتى هو وتتبعوا معاه المراحل ديال النمو ديال الكتاكيت ان شاء الله، شي يبداو يبيضوا كما كتشوفوا. الله يسخر ليه في الحلالو. ندوزو عند الفيوم الفضي، ها الفيوم الذهبي، ندوزو عند الفيوم الفضي. ها هو الفيوم الفضي الحمد لله ناشطين كما كتشوفوا معنا. ندوزو عند واحد الكتاكيت يلاه تزادو، ها هما واحد الجيوجات، قرق لهم واحد البيضة ديال الفيومي، خنينات راهما جيوجات بلديين هادو الاخوان، تيحضن بهم الاخ الياس. كتحضن بهم ياك الياس؟ هذا حضن بهم وكناكلوا بيضاتهم اخويا بعض المرات. شي ياكل البيض ديالهم وتيحضن بهم البيض ديال الفيوم. كما كتشوفوا الانسان راه كيبدا الاخوان عا شوية بشوية والحمد لله كيجيب الله التيسير. ها انتم شوفوا الدجاجات البلدية شحال ديال المساحة عندهم ما شاء الله. ها انتم مازال خصنا نزيدوا الفرشة، راه ما كاينش عارف قلة ديال النجاره حتى شي يقدر شي معنا. ماشي مشكل ان شاء الله، ان شاء الله يكون على خير. ها انتم كما كتشوفوا معنا، ها هما بداو يشبعوا. بداو يشبعوا، تهلوا كلشي راه تهلوا اخي الياس. نتوما كما كتشوفوا معنا الحمد لله في ليلة ناشطين الحمد لله، صحة جيدة. زاد الفيوم الذهبي ها هو تا هو الحمد لله في صحة جيدة. الصغيرة ما بدات تجي قاتل معاك. كتقاتل الماكلة. ال patron ديالنا هو اللي حاضي هنايا الدعوة، ال gardien. جا حدا الباب. مرو مرو، اسي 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 اسي. Assis. Couché. Couché. Deux pas. Deux pas. C'est bien. يلا assis. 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 مورو. Assis. Assis. يلا سير لي سير لي سير لي. C'est très bien. كما كتشوفوا معنا الكتاكيت ديالنا، حنا رجعنا عندهم والحمد لله. ما نقول واحد كيطيح. انسان بالنسبة للناس اللي ربيو الدجاج على سطح المنزل او في المنزل، ضروري مقص ليه جنيوحات ديالو، راه كيبقاو يطيروا. بقاو كيطيحوا الاخ الياس، بقاو كيطيحوا ليه وهو يمقصهم كما كتشوفوا معنا. الله يسخر ليه في هذا الشيء هذا. الحمد لله راه غادي كيتقاتل شوية بشويه، وان شاء الله يوصل. يا اخوان، ما تنساوش تدعمونا على القناة ديالنا، راه هذه شحال ما لنا لكم شي حاجة مع ظروف العمل وما كنكونوش جالسين، راكم عارفين اللي كاينه. والله يسخر لكم نتوما ثاني، الله يسخر لينا حتى حنايا. وديهم الاخ الياس، الله يسهل عليه والله يجيب له التيسير في الحلال ديالو ان شاء الله. الاخوان، ها انتم كما كتشوفوا معنا صحاب الولاعات ولعوا مع راساتك. ها هما الفيوم الذهبي، ها الفيوم الفضي. ان شاء الله غتكون ديك السجينه اللي ما يكون شي حاجة اوسترالو، فيكونوا ان شاء الله سلالات زوينين. الله يسهل عليه، راه هو يلاه بادي وشوية بشويه، خليه يبدا يجني التمار وعاد يتلاح ان شاء الله شي حاجة اخرى ما احسن. يلا اخوان، ان شاء الله وتحياتي لكم، وما تنساوش تدعمونا على القناه. يلا.